إذا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته مشاهدينا الكرام، أهلا وسهلا ومرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد من قناتكم أوسا سبور. اليوم مشاهدينا الكرام في هذا الفيديو غادي نشوفوا كيفاش الدقة المراكشية ديالنا كتستقبل بعثة المنتخب الجزائري، وأمام الكاميرات بعثة المنتخب الجزائري كتدخل واستقبال جا باهي. مشاهدينا الكرام جاب الدقة المراكشية، ما كاين لا سب، ما كاين لا مشاكل، غير الايقاع، غير الكلمات والرسائل واصله بلا ما تتقال بشكل مباشر ان المغرب جاهز باش يستضيف كاس افريقيا. لنشاهد مشاهدينا الكرام. حبس الفيديو مشاهدينا الكرام، حبسوا الفيديو هنايا، حبسوا الفيديو وشوف ان هذا الشيء هذا ماشي عادي، والمغاربة داروها مرة اخرى مشاهدينا الكرام. بعثة المنتخب الجزائر وصلت المغرب واستقبال جا باش جا مشاهدينا الكرام، جاب الدقة المراكشيه، ما جاشي بالتصريحات، ما جاشي بالكلام، وما جا لا بسب لا بمشاكل، ولكن الرسالة كانت ثقيلة مشاهدينا الكرام. واللي بغى يفهم يفهم على ان المغرب دائما هو بلد الحضارات، بلد الثقافة الشعبية، خصوصا مع الجيران ديالو. مشاهدينا الكرام كاين شي وحدين قالوا هادشي هذا عادي غير ترحيب مغربي، واخرين قالوا لا لا لا، هذه مقصوده. المغاربة معروفين مشاهدينا الكرام انهم كيضحكوا وكيتعاملوا مع اي واحد بتعامل خاص. وها هو المنتخب الجزائري يستقبل استقبالا خاصا في الرباط، في العاصمة، باش حتى هو ينال ما يناله جل المنتخبات المشاركة في كأس إفريقيا. إذا مشاهدينا الكرام، في آخر هذا الفيديو ما تنساش لايك، ما تنساش الاشتراك، وخلي الرأي في التعليق، حيث النقاش من دابا الفوق غادي يزيد يشعل مع كأس إفريقيا. كاملين بينا غادي يزيدوا يشعلوا مع المنتخب ديالنا الوطني وكذلك مع جل المنتخبات. كان معكم أوسا سبور، تهلاو.